المطبخ مش حلة وطاسة ووقفة نار وبس. المطبخ مصنع. الريسبي زي خط الإنتاج، واللحمة اللي بتخش في الشاورما قبل ما تدخلها في الساندوتش بتفصصها وتفصلها واحدة واحدة، زي الترزي كده لما بيجيله حتة قماش ويشيل الزيادات ويقص ويخيط عشان في الآخر يطلع معاه قميص حلو. النهارده مش هنحسب أرقام، النهارده هنفهم مع بعض ازاي تمسك رسب الشاورما وتفصله واحده واحده من اول ما بتستلم اللحمه لحد ما بيخش معاك في الساندوتش. اللي هنقوله النهارده ده هيمشي على الشاورما وهيمشي على اي ريسبي هيجيلك. التكاليف مش ارقام، مش ارقام بتحطها وخلاص. التكاليف فهم الاول، تفهم الريسبي بتاعك. فاول ما يجيلك الريسبي بتاع شاورما بتاع اي حاجه، واحده واحده بتمسكه وتبتدي تمزمز فيه كده وتفصله، وتفهم ترتيب الخامة ماشية ازاي وجاية منين ورايحة فين. انت مصنع، المطبخ مصنع، بتقعد تدخل منتجات كتير مع بعض عشان تطلع في الاخر حاجة تقدر تبيعها. انت ما بتجيبش حاجة تشتريها من السوبر ماركت زي ما هي وتبيعها زي ما هي، انت بتصنعها. فالمطبخ زيه زي المصنع. النهارده لما نيجي نحسب الشاورما، انت بتجيب اللحمه بتاعه الشاورما سواء عروق او وش فخده، بتقطعها شرايح. طيب اللحمه دي قبل ما تقطعها شرايح انت بتشيل منها الدهن والزيادات. فمثلا انت جبت 20 كيلو لحمه، بعد ما نضفتها وشلت منها الدهون والزيادات وصلوا 17 كيلو. اوعى تفتكر ان انت لما تجيب 20 كيلو لحمه والسندوتش بياخد 100 جرام فانت كده عندك 200 سندوتش. واحده واحده قلنا الريسبي يتفصل. خدت اللحمه شفتها بقوا 17 كيلو، حطيت عليها التوابل بتاعتك والمارينيه بتاعك بتاع الشاورما وظبطتها وسبتها في المارينيه 7 8 ساعات عشان تشرب المارينيه بتاعك. بتوزن الباتشايه دي بعد المارينيه ما خلاص انت قبل ما تسيخ. فال 17 دول ممكن بعد الاضافات اللي انت ضفتها والميه اللي فيها هتيجي توزنها على الميزان هتلاقيها 18 كيلو. ف 20 بقى ال 17 بقى ال 18. حلو، 18 كيلو بنحط 100 جرام في الساندوتش يبقى معايا 180 ساندوتش. غلط. انت بتحط اللحمه دي زي ما هي نيه في الساندوتش ولا بتسويها؟ طب انت لما بتسوي الحاجه مش بتخس ووزنها بيقل؟ عشان كده دايما بقول ان التكاليف فهم، مش ارقام وخلاص. مش 1+1=2، ممكن 1+1 بعد التسوية بيساوي 1، و1+1 بعد المارينيه بيساوي 3 و4. فنخلي بالنا من النقط ديت، ان احنا لما بنمسك اي ريسبي الموضوع يمشي معانا واحدة واحدة. فانت بعد ما مرينت بتسيخ، بتجيب اللية بتاعتك بتسيخ السيخ. السيخ طلع معاك 19 كيلو بعد ما حطيت اللية. بعد ما بتسوي ما في فقد بتاع التسوية. الفقد ده يعني في الشاورما من 40 ل 50%. فنفترض ان ال 19 كيلو دول صفوا معاك في الاخر 10 كيلو. هم دول اللي هتحسبهم كتكلفة ازاي تحطهم في الساندوتش. فانت ال 10 كيلو دول لو نفترض ان انت بتحط في الساندوتش 100 جرام، يبقى ال 10 كيلو اللي على السيخ دول بعد ما تسووا هيعملوا معاك 100 ساندوتش مش 200 ساندوتش. شايفين الفرق جاي منين؟ ان انت اشتريت 20 كيلو بس صفوا معاك انتاج 10 كيلو. واخد بالك من كلمة انتاج؟ المطبخ مصنع. المطبخ مش حاجة بتجيبها وبتبيعها. انت بتصنع اللي انت بتعمله زي ما يكون عندك خط انتاج بالظبط. خلاص ظبطنا اللحمة، بتشوف لقمة العيش السوري بكام، التومية بتاعتنا تشغيلتها ايه، الخيار اللي بيتحط ده عامل ازاي، بتحسب الباكينج بتاعها عشان تعرف تطلع للمطعم تكلفة مظبوطة. وفي النهاية اي ريسبي يجي لمحاسب تكاليف بتمسكه كده وتفصله واحده واحده، تطلع الخامات المباشره اللي انت بتشتريها زي ما هي وتحطها بسعر،
والباتشات او التشغيلات او التصنيع اللي انت هتصنعه جوه مطبخك، بتمسكه واحده واحده. تكلفه اللحوم والفراخ ليها حسابات تنظيف وليها فائد وليها مارينيشن. ففكره عامه ان التكاليف فهم وليس حفظ، تبقى فاهم انت شغال في ايه، مش بتحط ارقام وخلاص. هنعمل لكم سلسله ان شاء الله ازاي تبقى محاسب تكاليف شاطر ومحترف، مدعمه بشيتات اكسل احترافيه اي حد يقدر يستخدمها. وبنفيد المطاعم كلها ونفسنا الناس كلها تكسب ومحدش يخسر. وكل الناس لما تيجي تسعر المنتج بتاعها تعرف هي بتسعر بناء على ايه، مش بتسعر او بتحط سعر وخلاص. وتبقى الناس عارفه راسها من رجليها زي ما بيقولوا كده بالبلدي. لو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك، ويا ريت نشترك في القناه اللي حابب المجال واللي عنده مطعم او اللي نفسه يفتح مطعم ومش عارف يحسبها ازاي او يحسب المنيو بتاعه ازاي. ان شاء الله القناه دي هتفيدكم، فيا ريت تشتركوا في القناه، والى اللقاء.